مشكلة النوم عند ال ADHDers مشكلة كتير كبيرة، ما بيقدر ينام، وما في ولا أم غير ما بتقلي نضلنا ساعات أوقات تيقدر يغفى. السبب الأفكار اللي عم بتون داخل هيدا الدماغ اللي عم بيسبب له قلق كتير كبير من المشكلات اللي بيواجهها. بالتالي حتى تقدري تساعديه لازم تعرفي كيف تهدئي هيدا الأفكار وكيف تهدئي هيدا القلق. كيف بدك تعملي هيك؟ اسمعي، جربي 10 دقايق قبل النوم نقعد حده ونسمعه، خليه يفرغ كل مكنونات قلبه حتى يقدر يحط راسه على المخدة وينام. بدك تعرفي أكتر؟ اسألي عن دورة نوفمبر 8 للأهل. نرجع منقول بس نغير البيئة وتصير البيئة صحية، السمكة بتعيش بسعادة.